6, 9, en utilisant l'algorithme de tri par sélection, écrire un algorithme pour chacune des opérations suivantes sur une matrice réelle carrée n fois n. Trier les lignes dans l'ordre croissant suivant le sens croissant de l'indice de la colonne. Donc, شنو غادي نديرو هنا؟ عندي une matrice. دابا في هاد l'exercice 9 شنو غادي نلقاو؟ هاد l'exercice 9 غادي نقاد غادي نتري هاد لابارتي اللي هي لي ليني تري لي ليني غنتري لي ليني كاملين. من بعد ما غنتري لي ليني غنتري لي كولون كاملين ياك. من بعد ملي غنتري لي ليني اي لي كولون كاملين غنتري لي دياغونال. لو بروميير دياغونال برينسيبال تا هو غنتريه. من بعد غنتري لو دوزيام دياغونال برينسيبال c'est-à-dire غنقاد لا ماتريس مزيان بحال هاد الشكل هذا. غنتري لي ليني لي ليني كاملين، غنتري لي كولون كاملين، وغنتري لو بروميير دياغونال وغنتري لو دوزيام دياغونال. دونك الالغوريثم ديالهم غي سامبل تا هو باش ما نتعطلوش فيه لان تري تري فاسيل ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دونك بحال ديما déclaration et saisie des données pour k من 0 à n-1 faire début pour i de 0 à n-1 n-2 faire pour début pour g de i plus 1 à n-1 faire début. Si m de ki supérieur à m de kg alors échange غيطرى لهم واحد l'échange بحال هكا فانسي فان بور فان بور فان بور فان دو مون الغوريثم. هنا شنو غادي يطرا دابا هو باش خاص لا ماتريس تريا. لا ماتريس راه عندها دو ديمونسيون. باش خاصها تريا راه عندها دي كوردوني، عندها جي وعندها اي. ميم لي ليني كنتكلم على لي ليني، تنتكلم على لي ليني. دونك كيف ما قلت لكم باش لي ليني يترياو خاص يكون عندنا دي كوردوني اللي هما اي و جي و كا. باش ملي كيتريا لو طابلو وسط لا ماتريس اللي هي لا ماتريس. شناهي لا ماتريس؟ سي ان طابلو ا دو ديمونسيون. دونك هاد لا ماتريس هادي شنو كيكون عندها واحد الاحداثيات اي و جي و كا. دونك كل ما كنبغيو نتريو شي حاجه كيتحركوا هادو هاد اي و جي و كا تطرا لهم موفمون دونك كيتغيروا. هادشي اللي غنشوفوه هنايا. دونك راه كنا كملنا هذا راه سي سامبل. دونك دابا غنشوفو شنو عاوتاني. دابا غنتريو لي كولون. دابا في بلاصه ما نعاود بزاف هادي اللي بالزرق راه هي هاد لابارتي هادي كامله من هنا حتى لهاد لو ديبي. هادي كامله هاد لو ديبي حتى لهاد لو ديبي ومن بوغ حتى لو ديبي هي اللي كاينه هنايا بالنسبه لي كولون. دونك هاد لابارتي ديال ديكلاراسيون هاد لابارتي اللي كنت وريتكم اللي كاينه هنا هي هادي بيان سور. دونك غنجيو دابا غادي نتريو لي كولون. سي m de ik supérieur à m de jk alors échange ديال m ik مع m jk فانسي fin pour fin de mon algorithme. c'est simple هادشي. دابا غنتريو لو بروميير دياغونال. لو بروميير دياغونال ساهل. دونك لو بروميير دياغونال كنت باش نحافظ على واحد لابارتي من الكتابه pour trier la première diagonale. Donc déclaration saisie des données, c'est simple. Pour i من 0 à n-1 faire début
pour G de I plus 1 à N moins 1, faire début, si M de II supérieur à M de JG, alors échange ما بين MII ou MGG. Fin de mon algorithme. Donc, هذا algorithme pour trier les colonnes. Simple. تيقارن لي les colonnes. يعني هاد لي algorithmes de tri c'est très simple. إلا لاحظتوني ما شرحتش بزاف في الورقة والسيلو باسكو سهل. يعني شفنا عاد لي algorithmes de tri وصافي. لي algorithmes de tri وصافي. كي كتقارن مثلا راه بحال دابا في لو كونسيبت راه بحال هانتوما الا خدينا غير طابلو عادي سوا هذا يكون لين ولا يكون كولون بحال هكا واقف ولا يكون دياغونال ما كيهمناش. المهم عنده لو ميم كونسيبت كيشد تيقارن هذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا من بعد تيبقى تيدير لا كومباريزون ما بين هاد لاكاز وهاد لاكاز. الا لقى هاد لاكاز كبر من هادي كيجيب هذا كيجيبو لهنايا باش كيتريه على لوغدر كرواسون. واش فهمتوني ما فهمتوني؟ سي سامبل لو ميم كونسيبت سوا في لي لين ولا لي كولون ولا لو بروميير دياغونال ولا لو دوزيام دياغونال. دونك دابا pour trier le deuxième diagonale principale à l'ordre croissant c'est simple تا هو. donc déclaration et saisie des données pour I de 0 à N-2 faire début pour G de I plus 1 à N-1 faire début si M de GG supérieur à M de G N moins I moins 1 moins I. Alors, échange mais bien M de GG et M de G N moins 1 moins I. Fin pour. Fin de mon algorithme. Donc c'est des algorithmes les simples ماشي شي حاجه اللي très compliqué. غنحط لو ريزومي ديال الالغوريثم في لا باج فيسبوك بيان سور. غنحط لي تي دي كاملين من لا سيري 1 حتى لا سيري 6 فواحد لو بي دي اف. غنحطهم تاهما في لا باج فيسبوك. وغنوصيكم بواحد الكتاب الا بغيتو تاخذوه من لا بيبليوتيك زوين بزاف. راه تقريبا هو اللي منه لي سيري ومنه لي زيكزامان. سي تري سامبل هذاك الليفر هذاك غادي نحط لكم وسيروا خذوه هو الكود ديالو باش بلا ما تعطلوا. سيروا خذوه وراه ان شاء الله يكون غير الخير. الالغوريثم شي حاجه اللي تري سامبل بالاخص باش خصك تفهم الالغوريثم. خصك دير بزاف ديال لي زالغوريثم تخدم بزاف ديال لي زالغوريثم ماشي لو ميم تبقى في لو ميم اكزرسيس. لا تخدم بزاف ديال الالغوريثم تكاشي لا ريبونس. تشد لا ريبونس سوا ضرب في شي قنت ولا تعطيها للوالده ديالك تخبيه في الماريه وتسد عليه وريح تقاتل مع الالغوريثم. فكر بحال لا ماشين. هذه هي لاسيوس. فكر بحال لا ماشين غتقدر انك اي بروبليم ديال الالغوريثم دير ليه لا ريزوليسيون. ما تشدش حداك لا ريبونس وملي تعصر راسك ما تلقى ما دير صافي تاخذ. لا ما تقاتل هذاك ليكزيرسيس يخرج. خصني نفكر بحال لا ماشين. نكتب الالغوريثم وندير حداه سطر بحال هكا. نكتب الالغوريثم ديالي هنا ندير ليكزيكسيون هنا نقول هاد اللين شنو كيدير هاد اللين شنو كيدير ونفهمو مزيان ونشوف. وإلا غلطت نعاود الغوريثم واحد اخر نعاود انستركسيون واحده اخرى. ما كاين حتى شي مشكل. من الاخطاء يتعلم الانسان. فهمتوني؟ يعني الالغوريثم راه تنعاود تنكرر شي حاجه اللي تري سامبل. هو لاناليز نوميريك. الموديل كامل ساهل. لو كونسيبت ديالو ساهل.